السلام عليكم. اعرب الجملة التالية: عشق المغترب تراب الوطن. عشق فعل صادق مبني على أمل يحدوه إيمان واثق بالعودة الحتمية. المغترب فاعل عاجز عن أن يخطو أي خطوة في طريق تحقيق الأمل، وصمته هو أعنف ردة فعل يمكنه أن يبديها. تراب مفعول به منصوب، وعلامة غصبه أنهار الدم وأشلاء الضحايا والقتلى. الوطن مضافة إلى تراب، مجرورة بما ذكرت من إعراب تراب سابقا. ما لك يا ريان، غيرت قواعد النحو وقانون اللغة. إليك جملة أخرى: صحت الأمة من غفلتها. صحت فعل ماض يا أستاذ، ولا على أمل أن يعود. والتاء تاء التأنيث في أمة لا تكاد ترى فيها الرجال. الأمة فاعل. هده طول السبات حتى أن الناظر إليه يشك بأنه ما زال على قيد الحياة. من حرف جر لغفلة حجبت سحبها شعاع.